سلام، صباح الخير حبايبات قلبي، وش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله، وانتم تشاهدوا في هذا فيديو روتين متنوع من الصباح لليل. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم يا رب العالمين. راني صباح مع قهوتي كما راكم تشوفوا. خبز كنت شوضته في فوق النار، دوك ندير له الزبدة ونشرب به قهوة. ما كان عندي حتى حاجة، يعني خلاص لي كلش. المهم نعمتك يا ربي، الحمد لله على هذا النعمة. قبل ما نبداو الفيديو، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. كما راكم تشوفوا خياتي، نبداو روتيننا كما كامل الناس. هنا كنت نشف في الماء تاع العشاء. كنا يعني غسلناهم وخليتهم يعني يقطروا حتى للصباح. بعد ما يعني كملت قهوتي، غسلت تاني تاع القهوة على جهه معاهم، ودوكا نحيهم من البوطاجي المطبخ، نخبيهم في بلاصتهم. من بعد ندورو للشغل، للدنيا تاعنا. هنا كانت بنتي معايا الكبيرة، يعني هاي تعاون فيا من هي. خدها هنا كانت مازال ما ناضتش، كنا جويه 9:30 هنايا واقيلا، يعني مازال ما ناضتش. صافي قلت لها روحي ماما نلتب الكوزينه وانتي روحي نوضي اختك من هيه، ورفدي الفراش اللي يتنفض اللي يتنطوى ويندير في البلاكار، يعني حاجات اللي خفاف تقدر ديرهم هي. وانا نكمل الكوزينه ديالي باش نجوز ندير الفطور. اليوم الفطور يعني خفيف، ما حش ندير حاجه يعني كبيره، ولا حنفور خضره يعني شلاضه مع بويون. هنا هاي لي كيما راكم تشوفوا هنايا الفوار سمحوا لي الفوار وسكه من الهاتف، راني كنغلق يعاود يولي نورمال. وتحتو راني دايره البويون. دوك دقيقه ندير برك طرشونه، جاني سخون الكسكاس. هاوليك البويون راهو يطيب يعني على نار قليله، او ميم طون درت الخضره فوق القدره تاع البويون تخمر. هذه العجينه كنت عجنتها من قبل يعني تاع المسمن، حبيت ندير شويه مسمن من وين نشربوا به قهوه. وهنا مع العشيه كامل كنا فطرنا وكملنا، غسلت معناتي، جست للعجينه هذه لويتها، قسمتها دوائر كما كان نعرفوا على بالنا. هنا بنتي راهي تصور، ما على باليش لا يتصور هي حكمتني ولا ما حكمتنيش. المهم قلت لها يعني سيي صوري مليح ماما. قلت لكم ندير حبيبات مسمن، والوحده نديرها ملوي البابا باسكو يحبوا بزاف الملوي. المسمن كي يجي بزاف ميدوم يقول لي شويه ما يحبوش بزاف، الوغ درت له ملويه يشرب بها قهوه. هامليك في الاخر انا كملتهم هنايا، وجدت الطبسي تاعنا اللي نشربوا به القهوه، ونصيب تاع بابا بعته له. شهيدكم بالجنة خياتي. وهنا مع العشية كامل حليت الطاقة، تلمو المنظر عجبني بزاف. الخضورية الغازون هذا تاع الحشيش اللي راه يبان مع الثلج، الجبال كيفاش يعني راهم ما شاء الله منظر طبيعي، جمال طبيعي يعني ما شاء الله. تزيد فينا النص، الواحد كي يتقلق يخرج يحل طاقته ويشوف هذا المناظر، والله العظيم غير يرتاح. الحمد لله.
هنا مع العشية تاني بنتي راهي بنتي الكبيرة هي تقري في اختها الصغيرة هاي تعلمها في يعني المراتب تاع الارقام. شوفوا الصالون كيفاش راه كيكونوا يقراو الدنيا كامل تتخرب لي. هنا مع العشية كامل كنت زدت شوية شليطة مع البويون باسكو الشلاضة انا راجلي ما ياكلهاش، صافي درت له شليطة كسرت عليها البيض حبة بيض ودرت لها شوية زيت الزيتون كما راكم تشوفوا. هنا ولادي راهم مع الماعن، قلت لهم اليوم نتوما اللي تغسلوا الماعن، انا كان شويه ظهري يوجع فيا ما نش عارفه بالك ضربني شويه ريح ولا، صافي قلت لهم ها يا ماما انت تعاونوا انت واختك فيهم ونحوهم الطريق. وهنا بعد ما كملوا الماعنات دخلت نشوف كيما يقولوا ندير لي غوتوش تاوعي الاخرين اللمسه الاخيره ديالي. يعني دراري صغار كمان ما يعرفوش مليح مليحه مليح كيما هذيك الشلاضه كنت قلت لك الشلاضه سمحوا لي الشكاره تاع الحليب جبتها باش الغدوه ان شاء الله تجيني سهله. ان شاء الله يكون فيديو تاع اليوم كان خفيف ظريف عليكم، ونخليكم خياتي نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه في امان الله.